سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهد أدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح فبالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح وينشط ذاك السقيم العليل وقد كان بالسقم دهرا طريق تقال العثار العظام به ويهد الهوى ككبش ذبيح بذكر الإله تطيب الحياة تسر سرير وجه صبيح تسر سرير وجه صبيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح تنحى يا حزن واهجر فؤادا توكل بجد بعزم فصيح فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح فبالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح وينشط ذاك السقيم العليل وقد كان بالسقم دهرا طريق تقال العثار العظام به ويهد الهوى ككبش ذبيح بذكر الإله تطيب الحياة تسر سرير وجه صبيح تسر سرير وجه صبيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح
وبث الدعاء الخفي الصريح. يا سعك الفضاء الرحيم الفسيح، سبيل الدموع سبيل مريح. تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. يا سعك الفضاء الرحيب الفسيح. تنحأ يا حزن واهجر فؤادا، توكل بجد بعزم فصيح. فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح. Hi guys, assalamu alaikum. How are you guys doing? I hope you all doing okay. Alhamdulillah. I hope you're doing okay. Alhamdulillah. And I just want to close the video right here because I didn't open earlier on. I just realized now while I'm about to edit, so I just came outside to close the vlog and take it the way it is, guys, because of today I was tired and I'm still not feeling okay. But and thank you very much for your support. I really appreciate each and every one of you. Please don't forget to like, comment and share, and most subscribe to my channel if you haven't, and turn on your notification bell so that whenever I upload a video, you'll be the first one to watch. So guys, I'll see you in my next upload. Stay blessed. I love you guys. Bye.